السلام عليكم أصدقائي. اليوم رح نحكي عن الارتباط الخطي لشعاعين. تمام. طبعا إن كان من محورين ماشي، وإن كان من 3 محاور. طيب، كيف نحن بدنا نعرف إنه هالشعاعين مرتبطين خطيا أو غير مرتبطين خطيا؟ وإذا كانوا مرتبطين خطيا إيش بيعني؟ وإذا ما كانوا مرتبطين خطيا إيش بيعني؟ طيب، هلأ نحن نعرف إنه الشعاعين، هاي هيك مثلا شعاع ماشي، إله بداية وإله نهاية. تمام. A B، ومثلا وليكن A كمان C. حلو. طيب، قال الشعاعين إذا كانوا مرتبطين خطيا ماشي شو بيكونوا؟ قال إذا كانوا نعتبر كمان هي مو لأنه هون حطينا بنحط هون غير حرف ماشي، راح نحط D. قال إذا كان ارتباط خطي ل4 نقاط فبيكونوا شو؟ متوازيين. ماشي، متوازيين. حلو. طيب، قال إذا كان الارتباط الخطي ل3 نقاط إيش بيعني الحكي هاد؟ قال معناتها 3 نقاط هدول على استقامة واحدة. ماشي. طيب، هلا رح توضح الصورة أكتر. وليكن مثلا عنا النقطة A 2 1. تمام. والنقطة B 4 2. والنقطة C 0 1. طيب، هلا نشكل نحن أول شي أشعة لنقدر ندرس الارتباط الخطي. طيب، نحن بنعرف شلون نشكل أشعة. قلنا النهاية ناقص البداية. طيب، قلنا نحسب الشعاع AB. تمام. الشعاع AB هو النهاية ناقص البداية. إكسات B ناقص إكسات A. 4 راح 2 2. طيب، 2 راح 1 1. هذا الشعاع AB، لأنه إذا ما حطينا شعاع شو بصفي اسمه؟ طويلة. طيب، الشعاع AC كمان النهاية ناقص البداية. 0 راح 2 ناقص 2. 1 راح 1 0. فالشعاع AC و AB. طيب، هلا نحن إذا قلنا بدنا ندرس الارتباط الخطي لهالشعاعين هدول، كيف ندرس الارتباط الخطي؟ قال نحن ندرس الارتباط الخطي على النحو التالي، واللي هو في عنا طريقتين. الطريقة الأولى واللي هي ننسب المركبات. تمام. طيب، كيف يعني ننسب المركبات؟ قال ننسب الإكسات على إكسات والوايات على الوايات. فإذا كان المركبات المتقابلة متناسبة ماشي، كيف طيب بدنا نعرفها متناسبة؟ هلا بنشوف. سووا إكسات على الإكسات 2 على ناقص 2. طيب، يساوي 1 على 0. لهون لما بيجيكوا 1 على 0 حطينا الصفر بالمقام؟ لا، ما تكتبوا. شو بنساوي معناها؟ بدل ما ننسب إكسات الشعاع AB على إكسات الشعاع AC نصير ننسب بالعكس. يعني بننسب الناقص 2 على الزائد 2 والصفر على 1. ماشي؟ والصفر على 1 مشان ما يصير عندنا الصفر بالمقام. طيب، هلا نحن هون ايش نساوي؟ قال نضرب طرفين بالوسطين. 0 ضرب 2 فبيعطينا الجواب 0. 1 ضرب ناقص 2 بيعطينا الجواب ناقص 2. طيب، هون ضربنا اعطانا ناقص 2، هون اعطانا 0، فمعناها ما اعطانا نفس القيمة. يعني نحن لازم نضرب هيك لازم يطلع عنا نفس القيمة. ماشي؟ نفس القيمة. إذا اختلفت القيمة فمعناته هدول المركبات المتقابلة غير متناسبة. ماشي؟ معناته ما متساويين. فنحن بنقول له المركبات المتقابلة
غير متناسبة. ماشي. طيب، ومنه الأشعة. مين الأشعة؟ آسي وآبي، لأنه إحنا الارتباط الخطي لأشعة. ماشي، مو تروحوا تكتبوا لي نقاط. آسي وآبي. المركبات المتقابلة غير متناسبة، ومنه الأشعة غير مرتبطة خطيا. ماشي، غير مرتبطة خطيا. طيب، هلا نحن هون بدنا نفسر هي النتيجة، إنه إذا كان الشعاعين غير مرتبطين خطيا شو بيعني؟ معناها هالنقاط هاي ليست على استقامة، ومنه النقاط ليست على استقامة واحدة. شوفوا النقاط، ماشي، النقاط ليست على استقامة واحدة. مو تقولوا لي الأشعة ليست على استقامة واحدة، النقاط ليست على استقامة واحدة. ماشي، طبعا لأنه 3 نقاط. طيب، هلا رح أعطيكم أشعة جاهزة. ماشي، AB 2 0 1. تمام. والشعاع آسي 4 0 2. ماشي. طيب، هدول الأشعة إذا بدنا نشوفهم مرتبطين خطيا أو لا، قلنا بننسب المركبات. طبعا قلت لكم في طريقة واحدة اللي هي ننسب المركبات، في طريقة تانية هلا بنشوف شو هي. قال نحن لو نسبنا المركبات نسبه 2 على 4. ماشي، 0 على 0، 1 على 2. هلا اضربه 2 ضرب 0 0، 4 ضرب 0 0. حلو، هدول متناسبين. طيب، طبعا أنا هون كان محورين، هون سويتهم 3 محاور. ماشي، هون كان محورين، هون صار 3 محاور، يعني 3 أبعاد، إكسات ووايات وزدات. طيب، هون كمان نفس الشي، 1 ضرب 0 0، و2 ضرب 0 0. ماشي. طيب، 1 ضرب 4 4، و2 ضرب 2 كمان 4. ماشي، لازم كلهم يتناسبوا. طيب، في طريقة تانية اللي هي أسهل. شو هي؟ قال نحن إذا لقينا عدد نضربه بالشعاع هاد ينتج عنا الشعاع هاد، فهالشعاعين هدول بيكونوا مرتبطين خطيا. ماشي. طيب، فنحن شوفوا، قال سي مو هو نفسه يساوي 2 من الشعاع AB، لأنه لو ضربناهم ب2 بصير عنا هون 4 0 و2. صح؟ فمعها AC هو 2 من الشعاع AB. يعني احنا لقينا عدد نضربه بالآبي بالشعاع آبي بنتج عنا مين؟ الشعاع آسي. طيب، ممكن انه كمان بالعكس، انه نحن الشعاع آبي يساوي نص الشعاع آسي. تمام، مثل كأننا قسمنا الطرفين هدول على 2، يعني هي قسمها على 2 قسمها على 2، فبينتج عنا مين؟ الشعاع آبي. تمام، الصفر إذا قسمناه على 2 بضل صفر، هون رح يضل صفر. حلو، فشو بيكون نحن الشعاعين مرتبطين خطيا. طيب، هلا نحن هون الشعاعين مرتبطين خطيا ل3 نقاط. شو بيعني؟ إذا كانوا مرتبطين خطيا خذوها قاعدة، إذا كانوا مرتبطان خطيا، يعني هذا الحكي إنه النقاط على استقامة واحدة. طبعا واضحة الصورة. شوفوا إنه نحن هاي الشعاع AB. ماشي، قلنا نحن هون AC و AB. ماشي. طيب، فهي C، هاي B، هاي الشعاع AB. تمام.
ومثل ما انكم شايفين انه الA C لهون. فبتلاحظوا انه على الرسم ماشي، طبعا انا لازم احط هون البي، انه شو، انه لازم يكون نحن اثنيناتهم الى نفس البداية. حلو. فA C طول AB مرتين. ماشي، هي AB، هاي كمان من هون للبي سي مو تطلع المسافة من هون لهون نفسها. فنحن قلنا AC هو 2 من الآبي، يعني طول الآبي مرتين. ماشي. طيب هلا الرسم رح نعدي عليه بشرح مفصل أكتر إن شاء الله. ماشي. هلا اللي بدي إياه منكم نرجع بنعيد إنه إذا كانت الأشعة هي اللي بترتبط خطيا وهي اللي ما بترتبط خطيا. ماشي. الأشعة إذا كانت مرتبطة خطيا، إذا كانوا 3 نقاط، حصرا 3 نقاط. ماشي. بيكون إذا كانوا مرتبطين خطيا بيكون النقاط على استقامة واحدة. ماشي. الأشعة ليست مرتبطة خطيا فالنقاط ليست على استقامة واحدة. سهلة. إذا كانوا مرتبطين خطيا فالنقاط على استقامة واحدة، غير مرتبطين خطيا فالنقاط ليست على استقامة واحدة.